لو قلنا أهرامات التلاتة خوفو وخفرع ومنقرع، يبقى لازم يتعمل الهرم الرابع ونسميه زمالك. اللي يقول لك زمن المعجزات انتهى، قول له طول ما الزمالك موجود هو عمال يصنع المعجزات. معجزة إن الزمالك يصعد أول المجموعة بعد ما كان هيودع البطولة في مشهد الكل استغرب ليه. بقى ده الزمالك اللي كان من 4 5 ماتشات المشاكل مستحقات، وأرض النادي اللي اتاخدت منه، واللعيبة هربت، ووقف قيد، وكل حاجة سيئة حصلت. هو ده الزمالك اللي قادر وبدعاء جماهير الزمالك يعود عن مقولة الزمالك يمرض ولكن لا يموت. لك أن تتخيل أن الزمالك حاليا بيمر بأفضل فتراته هذا الموسم رغم المشاكل دي كلها، ولكن أفضل فتراته فعلا. هتقولي إزاي يا عم؟ هقول لك نادي عنده مشاكل، وقف قيد، 11 قضية في الفيفا، أرض مسحوبة منه، أرض 6 أكتوبر، مفيش مستحقات، النادي كاد أن يشهر إفلاسه، مشاكل بالجملة، لاعبين ما بتاخدش مستحقات، كل حاجة عايز تقولها مشاكل قولها يبقى عنوانها الزمالك. ولكن بقدرة قادر لعيبة الزمالك الرجالة وبالمدرب ابن النادي معتمد جمال يعود الزمالك ويعمل ريمونتادا ولا أجمل ولا أروع، ويسعد جماهيره في أيام مفترجة مع اقتراب شهر رمضان، وكأن ربنا أراد أن جماهير الزمالك تفرح في هذه الأيام المفترجة، ويعود الزمالك ويحتل المركز الثاني في ترتيب جدول الدوري المصري الممتاز متفوقا على بيراميدز، ملايين بيراميدز، ملايين الأهلي. الزمالك يحتل المركز الثاني للأسبوع الثاني على التوالي. نطلع من الدوري ندخل أفريقيا، الكل قال خلاص الزمالك خرج من البطولة، ولكن الزمالك يفوز على كايزر تشيفز الجنوب أفريقي 2-1 ويعتلي صدارة المجموعة. بفضل مين؟ بفضل ربنا، ثم ابن النادي معتمد جمال، ثم جماهير الزمالك، ثم العفريت بزيرة، ثم عبد الله السعيد. عبد الله السعيد الذي يبلغ من العمر 41 عام. ربنا يدي لك الصحة يا عبد الله. عبد الله العمر رقم، لكن في الملعب أسطورة حقيقية.